وجايكم سيل من الهبات، بسموها بالانجليزي بيس ديفيدندز، ديفيدند دو بي، أنصبة ربح. إنه يا خيي اتكلوا على الله. حلوة القصة. بكرة الشرق الأوسط بده يصير عم يعوم على بحر من الليموناضة كما كانوا يفكروا الفلاسفة الاشتراكيين الأوائل، وأنه خصوصا البلدان اللي فيها اللاجئين الفلسطينيين، وخصوصا من البلدان المزنطرة مثل لبنان. صار 3 عوامل هيدي، الطائف والاتحاد الدولي لتحرير الكويت وأوسلو، هي اللي خلق. بهالإطار اجت الظاهرة الحريرية اللي لا تجي وتكتمل حلقاتها صار فيها مثل ما ربع، يعني أقل مما عم يصير هلا بالنسبة للوضع الاقتصادي. طلع الدولار ب6 أشهر من 800 ليرة ل 2800 ليرة، من 800 ليرة ل 2800 ليرة. ظهرت ناس بالشوارع بيوم واحد بإعاز من روح القدس، من أجهزة، من أبرشيات، من دوائر دار إفتاء، دار طائفة شيعية كريمة، دبكوا كلهم، نزلوا الناس وطيح بعمر كلامي وجاءت الحقبة الحريرية. هلا كل اللي كنا موعودين فيه أرسيت قواعد الاقتصاد اللبناني على أساس إنه رايحين نحو السلام. وأنا بذكر جيلنا المخضرم بيذكر ديبا اللي صار هونيك، هل هي سايغون فيتنام أو هونغ كونغ؟ الخيار بالنسبة للبنان أوائل التسعينات، وحسم أنه رايحين نحو هونغ كونغ. شو صار بال4-5 سنين؟ أولاً طائف كان قايل في فترة انتقالية بدنا نطولها ل4-5 سنين يكونوا فيها الرؤساء 3 من خارج نادي أمراء الحرب لحتى يهدوا الأمور. مين اجى؟ فرزلي، حسين حسيني، وعمر كرامي. هول ما قاتلوا بالحرب، وهول كان مفترض يكونوا يبقوا من 90 ل 95 96، بس تسارعت التطورات الإقليمية والدولية مع اشتداد التفاهم السوري السعودي وقبول الأمريكان، لا بل تخطيط الأمريكان. أزيحوا بعض النواب، كتبوا الانقلاب على الطائف، بذكر عباد منصور كتاب شهير في كل هالوقائع. أقفلت هذه الحقبة الانتقالية اللي كانت لازم تعيش فترة أطول بسرعة، وصار الزواج بين أمراء الجيوش ميليشيات والدولة، ما تبقى من الدولة، وأدخلت بعديد الموظفين آلاف من المقاتلين من الأطياف كلها بعد ما فقد السلاح من الميليشيات. هلا بخلال سنة سنتين انبطحنا بشكل استسلام كامل أمام شروط المؤسسات الدولية اللي عم تسوق لأنساق من العولمة. يعني أنا بذكر 93 أو 94 رفيق الحريري خفض معدل الحماية الجمركية للصناعة والزراعة من 18% وسطيا ل5، وبالوقت ذاته ألغى التصاعدية بالنظام الضريبي. كان بيوصل ضريبة الدخل عنا على الشطر الأخير ل 42%، نزل 10% فلات ريت. هول إجراءين ببلد مثل بلجيكا وفرنسا بيعملوا، يعني إذا بدك تغير معدل ضريبي ب1% بتعمل ثورة أو بتنقلب حكومات. عنا زي ما هي خفض الرسوم الجمركية، بيفتح الحدود عولمي، حرر المبادلات، بيفتح الأجواء، بلغي التصاعدية باعتبار انه السلام جاي والمليارات جاي والامانات من اهل الخليج جاي. هذا التصور اللي ارسى القاعدة لما نعيشه اليوم. شو معناتها؟ انه هيدي ظرف 30 سنة حصة الصناعة والزراعة بالناتج المحلي نزلت للنص إلى ما دون النص، حصتها بالقوى العاملة إلى ما دون النص.
بما إنه ما عاد عندنا شيء نصدره، ما لقينا إلا أولادنا نصدرها، صار يطلع نظريات حول تصدير الموارد البشرية، نبعته يبعثوا مصاري، تيجي المصاري على البنوك، ما في فرص استثمار كبيرة، البنوك عندها اكسيدون بالليكيديتي، في المقابلة دولي بحالة عجز، هالمصاري كتير تجي من الشباب للمصارف كمصرف لبنان لتغطية عجز الدولة، وطرابيش صارت، وكل ما يهتز هالشمال كان يجي التنقيم من برا، باريس 1 باريس 2 باريس 3 أمامي سعودية كبسون في أكل 50,000 ليرة أكل حصص غذائية للمعطلين على الجوامع، وكله سياسي وما حدا يعرف الله، كل واحد عنده الله يستخدم الله للأغراض الطبقية والسياسية اللي بتخدم بقائه بالسلطة. هلا طالع في أحزاب كل طائفة عندها الله اللي بتستخدمه لأغراضها، فهيدا هو الأرسي. بعدين يعني نحن كاقتصاديين نعرف إنه ديترمينون دو لا كرواسانس، محددات النمو أهمها الاستثمار، التصدير، الاستهلاك، في عوامل أخرى بس هو الأهم. بلبنان من التسعينيات المحدد الأهم للاستثمار كان الاستهلاك. قديه فات مصاري، قديه اجت فرص على البلد، قديه عشنا فترات كان فيها لأسباب ظرفية فاقت بميزان المدفوعات، يعني الدولارات اللي بتفوت أكثر من الدولارات اللي عم تظهر. لم نستثمر هذه الفرص. حكومات لبنانية المتعاقبة صرفت بربع قرن بين 93 و 2018 240 مليار دولار بالدولار الثابت أبري كونستان، يعني هول يتجاوز مرتين ما دفع على إعادة أعمار أوروبا بعد الحرب العالمية الثانية ببلان مارشال. 240 مليار دولار أنفقت من قبل الدولة بربع قرن، 92% منهم للبطبطة، أكل، استهلاك عام، استهلاك عام يعني معاشات وفخة الكهرباء، خدمة الدين والصيانة وجمعيات أهلية وما بعرف شو، وطبعا هذا أساس، وعائدات التحاصص بنهب المال العام بالمناقصات العمومية بتلزيم المشاريع الكبرى اللي بتكلف 100 عندها بتكلف 400 وما بتعيش على المشروعات الكبرى. وبهالطريقة مصرياتكم بخر جزء منها. هلا عم نبتدي النسب من 2002 ما بينشر مصرف لبنان ميزانيات، بينشر وضعية كتير ملخصة عن تغير أرصدة الحسابات بالعملة الأجنبية لدى المصارف ككل ولديه هو جدول هي. هلا مؤخرا بس طبعا اشتد الصوت كتير، بدأ مصرف لبنان ينشر ميزانية صفحة فيها اللايبيليتيز المطلوبات والموجودات وفيها كذا، واكتشفت الناس انه في ثقب اسود هلا نحكي عليه. اذا في أزمة نمط ريعي. نحن ببلد عادة بالعالم كله الاستهلاك بس بدك تقيسه إلى الناتج المحلي بيكون 70 75 ماكسيموم 80%. حجم الاستهلاك الخاص والعام بلبنان 107%. مثل واحد سكري عنده 3000 أو 500. هيدا هلا عم ندفع. طبعا في
مش بس أزمة نظام سياسي طائفي، أزمة نمط اقتصادي في هون رح أستعجل لأنه رح أوصل للوضع الراهن. هي أزمة مالية عامة تاريخية يمكن تناولت جزء منها بأنه انفاق جاري طاغي على الانفاق، يعني قلنا 92% من انفاقنا هو انفاق جاري عم يطلع بشكل صاروخي، عم تحاول ايراداتنا تلحقه، بس الخلل باثنين، بالانفاق الجاري اللي عم يروح على التوظيف وعلى المرأة وعلى البزبزة وعلى اكل الهواء وعلى المكاسب. عندنا 70-80 مؤسسة عامة ومصلحة مستقلة، في 5% من موظفينهم اوريدي فوق بدولة مفلسة وبمؤسسات ما بتنشر البيلان تاعها وما بتعلن عن نظام الأجور والتعويضات تاعها. بهذه المؤسسات العامة والمصالح باسم كبير منها فقد الريزونتات، ما عاد معروف ليش مستمر. في شيء اجى من الابتداء، في شيء بس تأمم النفط بالعراق، في شيء اجى نتيجة خلافات على سعر البنزين ونقابة الشوفيرية، وصارت تنشأ ما عاد معروف الريزونتات بتاعت هالمؤسسات، بس البابازات والمدراء ورؤساء المصالح 16 شهر 18 شهر 6-7 انواع تقديمات لخدمة عامة ديفيسيونت. بدل لا وبدل الاجتماع اذا تحرك من طابق لطابق بياخذ بدل اجتماع وبدل سائق وبدل ربح وبدل اقتصاد وبدل ما بعرف شو، بتلاقي المعاش 10 والتقديمات بس تجمعها وتاخذها شهريا كمان 10 تاني. عندنا 5% من رؤساء المصالح والمدراء بهالمؤسسات متوسط دخلهم يتجاوز 25 مرة الحد الأدنى للأجور. جينا نقارن بأوروبا كلها، شوفي كيف هالعلاقة بين أعلى مرتبة من الموظفين وبين الحد الأدنى للأجور. سقف الأعلى 9 أو 10، بس نحن على الطريقة اللبنانية، ما هذا شكل من أشكال التوزيع غير العادل للدخل بإطار تحاصص، لا سيما أنه رؤساء المصالح والمدراء هم الضباط المباشرين للشركة السباعية ديفو، شركة المحاصصة الوطنية الطائفية. أنا لأقوي شوقي وأقدر أوظف بهالنقطة لازم يكون عندي مدراء ورؤساء مصالح وهول عندهم ازدواج في الولاء. في مؤسسات عامة كان طلعت بديكري بمرسوم أو شيء أو أنشئت بنظامها الإداري 4 مديريات، روح هلا تلاقي 40 كل مدير. يعني صار إرضاء الطوائف والمذاهب والسب طوائف سب مذاهب والبطون والأفخاذ هذا واقع الدولة اللبنانية. بمعزل من تعاقب حاول، يعني جرت باستثناء المحاولة الشهابية بالستينات وبعد الحرب الأهلية عمليا ترند ضلوا ذاته رغم محاولات بعض الحكومات إجراء بعض التحسينات، سليم الحص مثلا أو شيء، بس إنه ليدي سون جوتي مثل ما بيقولوا. إذا هيدي أزمة المالية العامة ونظامها، يعني طبعا ما بدي أحكي بس عن الهدر الفظيع اللي بيكفر بيستفز، اللي بتعلق مشانك بالإنفاق غير المجدي واللي له وظيفة طبقية وسياسية لخدمة ناس مقدمين حالهم كرياس طوائف. بختم على بخت الطوائف. بالإضافة لذلك بقصة المالية العامة عندك هالنظام الضريبي كيف عم تتعمول النفقات من الفقراء من الطبقة الوسطى. 70% من الإيرادات الضريبية على الاستهلاك، مش على الدخل، مش على الثروة، مش على الربع، مش على الربع. نعمل مثلا لأنه اشتدت أزمتهم، أزمة الطبقة الحاكمة، استحدثوا ضريبة على الودائع، على الفوائد، كلكم معروفين فيه.
في حين 0.8% من الحسابات اخذ ايش 53%، وعملوا فلات ريت على كل الناس ذات المعدل، كان 5 صار 7 صار 10 صار 11. بعثت له لرئيس جمهورية مرة مع وزير صديق وقت ما كانوا عم يبحثوا موازنة 2019 انه شو هالاجرام هيدا، عم تطلعوا بمعدل واحد على كل الناس وعارفين انه 53% من الولادة ل 100 عائلة، ال 2000 شخص اللي عم نحكي عنهم 100 عائلة. بدك تعطي إشارة للشعب إنه في إصلاح، في شيء تاني عم يصير، في شيء، في فرق عن الماضي. لا أنا بعفي تحت ال 100 مليون ليرة و 200 مليون بعفيه، وببدي بطلع نتلت 6 9 12 بوصلها ل 28، بعدها بأوروبا 30 و40. إذا بدي يطلعوا اللي فوق اللي هم اللي بيستفيدوا أكثر شيء من معدلات فائدة بلبنان ما في منها بحتى بجمهورية أفلاطون. ما فائدة عندكم قد ايه؟ 0 أو نص أو 1 أو ناقص، في ناقص. نحن وصلت بالفترة الأخيرة طبعا بالتسعينات وصلت ل 40 و 42%، هلا وصلت ل 15 و 20 على الدولار وعلى الليرة، وبدولة عم تفلس، بدولة الجي دي بي تاعها البي اي بي تاعها عم ينزل. طبعا هلا ما راح احكي هذه كل كل الانعكاسات الاجتماعية يعني أزمة النظام السياسي، أزمة نمط اقتصادي، أزمة سياسة مالية عامة، أزمة اجتماعية، ما راح احكي عنها، هي ترانسفيرسال بكل الافكار موجوده. بس كيف هالنظام او نمط هذا التمرد ربع قرن عايز كل ما يجي رح يهر باريس 1 باريس 2 باريس 3. رب ضارة نافعة. اجت قصة أزمة 2008، بتعرفوا قد ايه اجى دولارات على البلد ب4 سنين؟ 2006 2007 ل 2010 7 8 9 10 اجى 60 مليار دولار على البلد. يعني لو مين ما كان بموقع سلطة بده يعمل فرق بحياة الناس، يجدد البنى التحتية، يأمن المي، يعمل سكك حديد، يبني كهرباء. صرفنا 35 مليار دولار على الكهرباء بين 93 و 2018 ولا كهرباء ولا كهرباء. هلا لقلكم الأزمة الفعلية بدأت، يعني إنه جذور الأزمة تعود إلى 2000 إلى النمط كله هذا اللي نشأ بعد الحرب الأهلية. ما انتهت الحرب، أخذت أشكال ثانية طبقية وطائفية وسياسية وارتهان للخارج. طبعا ما يجري بالمنطقة مش ما فينا نحيي الضغوطات الأمريكية علينا، خطر الإسرائيلي، طبعا تداعيات الأزمة السورية، بنحبهم أو ما بنحبهم في مصالح كبيرة تجارية واقتصادية بيننا وبينهم، سياحية وخدمات. عندما طالتهم الأزمة وإجت انخلق عنا مشكلة النازحين السوريين وضغطهم على البنى التحتية وعلى يعني طبعا هيدي. بس اللي سمح 2011 نقطة انعطاف حصل، الانقسام اللي حصل في العالم العربي، سوريا وإيران، عبيد السعودية، سلم الشيعي، والأمريكان عم يستخدموا التيارات الإسلامية من خطاب أوباما بالقاهرة إلى سياسة كل سياسة ترامب، يعني التصعيدية عم تفرج بكل الحقوق وبكل المعطيات الحقيقية العميقة لإبطال شعوب وحدود دول. 2011 تيرنينج بوينت. شو صار؟ اللي كان مخلي هالنموذج يعيش انه كان في كمية مصاري عم تفوت على البلد، دولارات عم تكفي البلد بالدين مش بالدين. اولا كان عندنا صادرات خدمات، بس يجوا العرب يتسوحوا هون عم نصدر خدمات عم يفوت دولار.
كنا بارعين بتصدير خدمات السياحة والضيافة والترفيه وتعليم وصحة، يجوا يدرسوا عنا يطبقوا عنا. هيدي بعد 2011 والشيء ثاني شيء البويكوت، مقاطعة ضمنية ومعلنة أخذتها السعودية والإمارات وممنوع تجوا، لا بل صاروا عم يصفوا. هذه انضربت بعد 2011. مصدر ثاني هو شيء بسموه فورين دايركت انفستمنت، الاستثمار الأجنبي المباشر. هذا يفوتوا على الانترنت في كلاسمون لكل دول العالم قديش بفوت عندها FDI كنسبة من الPIB ومن مصادر وين بيتوظف بلبنان بكلمتين. هذه مصريات اللي بيعطوها أهل الخليج والعربين ليشتروا بيوت هون وأراضي، يعملوا شوية استثمارات. كانت بالخمس 6 مليارات دولار وسطيا خلال 10 سنين. بعد 2011 كسرت، يعني دولارات أقل عم تفوت، انكسرت. لا بل صاروا السعوديين والإماراتيين عم يبيعوا بيوتهم اللي بنوها من الخمسينات. أستاذ مكارم بيقدر يعرف أكثر مني، وعم يتحرروا من هالعبء الاستثمار اللي. ثالث مصدر الدولارات تفوت على البلد هي القروض أو الهبات. هبات ما في كذبة، خصوصا دول الخليج اللي أكثر شيء بيحملوا بيبسموا حولنا. اجا باريس 1 2 3 واجا بشغل انه يساعدونا يومتها خصوصا 2 و 3 لنصحح العجز البنيوي بميزانيتنا. بفترة 12 سنة ما في موازنات يا شباب، هيدي لحالها بتطيح بحكام. 12 سنة ما في موازنات وتصديق موازنات، لأنه ينتظم نظام السرقة كنت لازم تتركها سارحة والرب راعيها، وهذا اللي صار. بعد 2008 يعني باريس 3 ما عاد اجى مصاري كقروض من الخارج، ما عم نحكي عن هبات. اجى وعد بساتر واحد بآذار 2018 موجه للبنية التحتية سبيسيفيكمون، وتجمد هلا بانتظار يستوفي الشروط المطلوبة ببدء بتنفيذه. إذا ثالث مصدر كمان انضرب. رابع مصدر كان بين الأهم هو أولادنا، عم نبيعهم لبرا، عم نصدرهم، ما عندنا شيء نصدر في بعض المصادر. وهذا المبلغ ظل ثابت خلال 10 سنين، 7-8 مليارات دولار بالسنة بفوت. هذا ابتداء من 2018، بس صاروا يسمعوا الأولاد إنه خربانة، إنه رح تخرب، إنه دولار وليرة، إنه بنوكي، وإنه كذا. من كل 10 قروش يفوت قرش لهون للحاجة فظيعة، والباقي يبقى برا. صرنا بحالة الداخل مفقود والخارج مولود. كانت سكرت كل الحنفيات، طجت بال 2019. هي طاجة قبل كانت بال 2016 عندما بدأ رياض سلامي بهندسات مالية من النوع السيرريالي. لنجيب بضعة 10 مليار نعزز فيها احتياطي العملات، دفعنا بالمصارف 5 مليارات و200 مليون دولار كلفت الهندسة هيدي، ورفعنا معدلات الفايدة إلى مستويات 10 أضعاف ما هو قائم في العالم أو بالليبور، لندن انترريت انتربانك. يعني خلص بين من 2016 مع هكذا تسويق هندسات مالية انه خلص هذه مثل باخرة وانفقدت قيادة هذه الباخرة ببحر، وهذه بدأت المعادلات إلى أن اللي قدر يجيبوا من 2016 حققوا لنا شوية يعني توازن لأشهر، وعادت ترند تندانس اللونج دوري أخذت مجال. هلا نحن باختصار هون بلد عم يخضع لما يسموه الخبراء توين ديفيسيت، عجز مزدوج، عجز المالية العامة وعجز الحسابات الخارجية. نحن بالسنة
تاني على التوالي 9 من 100 سنة تاريخ لبنان ما في فترة اجت وحصل فيها عجز بميزان مدفوعات خارجي، يعني أكثر من 2 ورا بعض. هلا قلنا 9 سنين ورا بعض. إذا أنا جايب باوربوينت مع جراف وكذا، بس عم أعطيكم خلاصتها. نترك كوبي إن شاء الله للمعهد. أنا في نص فرنسي كاتبه كبير مع باوربوينت، إذا ترغبوا ببعثكم إياه عندي على اليو اس بي. دونك أكيد هلا اللي صار إنه هالتوين ديفيسيت، ازدواج العجز خارجي وداخلي وسط تراجع احتياطي مصرف لبنان، طجت بال 2019. 2019 طيب بدكم بحكي عن عن الجزء بالفرنسي. En 2019 يعني la crise a atteint un pic sans précédent. Pour la première fois dans l'histoire du pays, on a vu imposer un contrôle de capital, et pas sur une décision officielle de l'État, du gouvernement, mais sur une décision des banques, avec l'approbation implicite du gouvernement. Donc il y a eu un capital control, il y a eu des plafonds pour le retrait des dépôts, des comptes courants, et on a commencé un haircut des intérêts. C'est depuis début janvier, 5 janvier, les intérêts, les taux d'intérêt ont un plafond de 5% sur le dollar, 8,5% sur la livre libanaise par an. Et les intérêts sur les dollars, ils sont payés à 50% en dollars et à 50% en livre libanaise selon le prix officiel de la livre. Car ici, le prix de marché de la livre est de 3 000. On n'est pas payé à 3 000, on est payé à 1 500, donc on paie le quart du taux d'intérêt. Voilà, en octobre, on a vu ça, et on a vu surtout, lorsqu'on a étudié les bilans des banques d'un côté et de la Banque centrale de l'autre. Et j'avais dit au début que durant de longues années, on n'a pas pu avoir accès au budget détaillé de la Banque centrale. Alors que maintenant, on a une idée. Tout ce que la Banque centrale a comme monnaie étrangère et des actifs mobilisables à très court terme en dollars, des titres, tout ça compte presque 30 à 35 milliards de dollars. Alors que les banques, dans leur bilan, disent que sur les 170 milliards de dollars de dépôts, toutes monnaies confondues, dollars et livres, 170, il y a 100 qui sont déposés auprès de la Banque centrale. Allah, pour plus de finesse dans l'analyse, les dépôts des banques en livres libanais auprès de la Banque centrale ne représentent pas un très grand problème dans la vie des pays, parce que les pays peuvent imprimer par écriture pure et simple, résoudre la question de la masse monétaire en livres libanais. Mais le problème des dollars
On dit que sur les 100 milliards de dépôts déposés par les banques auprès de la Banque centrale, il y a 60 à 70 en dollars. Donc, déjà, il y a un gouffre, un trou de 35. Alors, tous ces chiffres sont أولية يعني ils ne sont pas définitifs parce qu'une des tâches du nouveau gouvernement est de préciser beaucoup plus l'état des lieux des comptes extérieurs de l'État et la dette des finances publiques d'un côté, mais surtout les comptes extérieurs. Quelle est la vraie situation de la Banque centrale vis-à-vis de ses propres comptes, on ne connaît pas. On ne connaît pas aussi. Si le trou est de 30 à 50 000 milliards de dollars, on en déduit théoriquement le prix de l'or, qui est la propriété de la Banque centrale, qui est de l'ordre de 14-15 milliards au prix actuel. Il reste un trou de presque 30-35 milliards de dollars, lequel doit être traité d'une manière ou d'une autre. Il n'y a pas de position officielle de la part de l'État, mais on entend beaucoup de scénarios qui circulent par ici, par là, par des groupes de pression, par des groupes inféodés aux banques, par des gens inféodés à la Banque centrale, mais sans qu'ils reconnaissent qu'ils font partie de ces stakeholders. Mais on voit, c'est la folie maintenant au Liban, des dizaines d'experts qui viennent de la part des organisations internationales, de l'Union européenne, des grandes banques qui ont investi dans les eurobonds. Et il y a surtout des francs-tireurs. Les francs-tireurs qui savent bien qu'ils l'ont fait auparavant dans des pays qui chutaient comme le Liban et qui viennent pour voir la possibilité d'acheter des avoirs à des prix dérisoires. بيتك ب100,000 بتبيعه ب20 عندك ودائع 20 مليون دولار بالبنوكي تاخد 5 ملايين كاش بنيويورك او بكذا تعطينا الصكوك تاعتك عم يدوروا مع بابيون سيجار وسيارات على هيك الحراك لازم ضفير واسنان وتقوى اكثر. Donc voilà l'état des lieux qui nécessite beaucoup plus de précision de la part du gouvernement, du nouveau gouvernement. Quelles sont les liabilities, la vraie valeur des liabilities et des avoirs de la Banque centrale et des banques. Alors, en l'absence d'une position officielle de l'État, plusieurs scénarios se développent, dont une qui est la plus couramment véhiculée, c'est la restructuration de la dette publique. Parce que définitivement, et moi c'est ma conviction également à partir des chiffres existants, le Liban n'est plus en mesure de s'engager à rembourser la dette. La dette elle est aux alentours de 90 وبعدين إلى بحث ثاني مشان ما أطوشكم لأنه هيدي بدون عجز مصرف لبنان اللي ممكن يكون 40-50 مليار. أستغفر الله أنا ما قلت صاحبتها قصة مصرف لبنان بس خليكم تفكروا la dette publique c'est la dette de toutes les instances publiques. Ce n'est pas seulement de l'État dans le sens étroit du terme. Il y a l'État, les institutions publiques, les offices autonomes, les engagements de l'État vis-à-vis de la sécurité sociale, des systèmes de sécurité sociale, pas seulement le Daman Ijtimaï,
l'argent dû que l'État devrait verser pour les estimléquettes, les expropriations, mais qui depuis les années 50 n'ont pas été versés, mais sont enregistrés comme dette sur... Si on inclut tout ça, les 90 milliards deviennent, scusi, permesso, residu. Donc, parmi les scénarios, on entend, moi ce n'est pas mon point de vue, c'est la restructuration de la dette, surtout de la dette en dollars. C'est-à-dire cleaning. L'approche dans les benchmarking, les pays qui ont connu de choses pareilles, lorsqu'il y a une restructuration de la dette, on commence par les banques qui détiennent des bons de trésor de l'État. Et il y a une restructuration des balance sheets des banques. Il y a des pertes qui doivent être essuyées par les banques. Les banques qui ont maintenant un capital qui était de l'ordre, un capital propre, qui était de l'ordre de 250 millions de dollars en 93. 250 مليون دولار هلا 24 مليار 100 مرة 100 ومرتين طلعت بين الجي دي بي طلع 10 15 مرة والحد الأدنى اليورو 7 مرات لتشوفوا le développement à deux vitesses, à plusieurs vitesses, là où le profit, les rentes, les richesses, il y a des montées exceptionnelles, exponentielles, et là où il y a les revenus des gens, les salaires, les indemnités, on monte sur des escaliers. Donc il y a la restructuration de la dette qui implique de faire couvrir par les banques, par leur capital propre, une partie importante des pertes. Et dans ce même cas, il se peut, puisque le montant total du capital des banques libanaises est de 24 millions, alors que le trou peut être le double. Donc dans ce cas-ci, dans tous les cas, on ne peut pas rayer tout le capital des banques. Il faut qu'il reste des banques. Il y a les intérêts de 4 millions, de 3 millions de dépositeurs. Donc, il y a beaucoup de responsabilités à trouver des solutions à ce genre de même si on assume 10-12 milliards de pertes sur les banques, dans tous les cas, on aura besoin d'une capitalisation de ce qui reste des banques par un argent frais de l'extérieur du système qui reprend le lancement de ce secteur. Avec un taux d'intérêt, bien entendu, plus bas que le taux existant. Certainement, on voit des taux d'intérêt et un échelonnement dans le temps de 10 ans, de 12 ans, même et donc on commence par parler de la restructuration de la dette. Il y a des formules de haircut. Haircut, ils ont déjà commencé par les intérêts. Le haircut, là, il faut être très franc et très intransigeant. Dans un pays où les inégalités sont tellement prononcées, surtout au niveau de la répartition des dépôts des banques, toute opération de haircut doit mettre à l'abri ceux qui détiennent une certaine somme, 200, 300, 400, certains disent 500 000 dollars et en dessous, ils ne seront pas concernés par le haircut. Et le haircut, parce que, au fait, plus que 85% des dépôts en dollars sont détenus dans des comptes qui ont plus de 1 million de dollars. هم بدك تضرب بدي اضرب الصغار قطاعيد مشانق بصير يفوتوا على بيوتهم في هلا يعني
لوائح ليستات أهداف عم تنعمل تصفية هالقصة، إنه إذا بدكم تتساهلوا بسرقة أموال الملايين، لا، في لائحة أهداف. يعني ما عم أنا عم أنقل أجواء، ما عندي معلومات وما في معلومات. دونك في هذه موضوع حساس كتير اللي أوقات بياخد شكل آخر، إنه بدون au lieu de faire un haircut des dépôts, il se peut qu'il introduise l'idée d'une taxe exceptionnelle pour une seule fois sur la fortune et progressive. Un des scénarios les plus régressifs, les plus dangereux, et que le gouverneur de la Banque centrale et le ministre des Finances ont dit explicitement qu'ils n'émanent pas d'eux, ils ne le veulent pas, ils sont contre, etc. C'est la libanisation des dépôts en dollars. Tu as 100 millions, 100 000 dollars, ils sont annulés, ils te mettent 157 millions de livres libanaises au prix officiel. Et personne ne connaît si le dollar vis-à-vis de la livre va rester 2200, 2300, ou bien 23 000, ou bien 230 000, ou bien 2 300 000. Parce que dans notre histoire, on a connu des périodes où le dollar a monté 1000 fois, mais 20% ou 30%, 1000 fois, de 3 livres à 2800 livres. 3 livres à 2800. C'est pas très lointain, notre génération connaît ça. Et dans le temps, le risque sur les banques était là, et le risque de l'État sur l'État était là, malgré la guerre civile, malgré l'éclatement de l'État central. Il y avait une indépendance très grande entre le risque sur les banques et le risque sur l'État. Maintenant, dès le moment où il y a eu ce mariage catholique entre le grand capital bancaire et noyau étroit au sein du pouvoir politique. أنا كنت بالخلوة اللي عملها رفيق الحريري بال97 بأوتيل باعونا قبل بيوم نحن بصفة اقتصاديين مستقلين، وسمعت النقاش. كان بابازات البلد كلها 70-80 واحد اسميا، المصرفيين، أكبر مستوردين سيارات، مستوردين مواد غذائية، أكبر شركة تأمين، شركات وشيء 15 وزير ومدير عام وإلى آخره، وصار هو يعطي بالدور الحكي، وكل القصة كانت تحت الطاولة دايرة. وعلى الغداء إنه نحن وصلنا لتيرنينج بوينت بالعجز. حريري عم يحكي البي، بدنا نعمل جنتلمان اجريمنت معكم، انتم عندكم مصاري، نحن عم نصدر الاولاد وعم يبعثوا وعم نبيع خدمات وعم نفوت مصاري، المصاري عم تصوت لعندكم، بدنا ضمان منكم انه هالعجز تاعنا تغطوه. نحن وياكم حبايب وما بتاخذوا الا الخير، وهيك طلعت رؤوس اموالهم الخاصه 100 مرة، بتاخذوا معدلات فادي ما بتحلموا فيها. وهذا كان سبب ليفلت ملء الصرف، لأنه صارت طبقة سياسية متكلة إنه فيها الزواج الكاثوليكي ما بتخرب ولو العجزة ولو وضنا سنة 1000 عسكري زيادة أو 1000 أستاذ زيادة. تعرفوا أنتم عنا أدنى معدل عدد طلاب للأستاذ الواحد بالتعليم الرسمي بالعالم، عنا أكبر نسبة عسكريين إلى القوى العاملة بالعالم، عنا أكبر نسبة عمداء إلى العسكريين بالعالم. ما نضرب إلا نطير راسنا، وكله من مال الله، من جيبكم. اللي عم يصير ببيروت هلا يعني أنا معتبره كتير قليل على اللي لازم يصير.
لازم ينتقلوا إلى مرحلة تانية تحسسهم بالخطر أكثر. ما ممكن إنه هلا الصحافة العالمية عم تسميها إنه le plus grand hold-up du siècle. Le plus grand hold-up du siècle. وإنه هذا بيأهلنا بما إنه بنحب نحن نكون بموسوعة جينيس إنه الأرقام القياسية. فتنا هيدي الخطة السيناريو الريجريسيف انه مصرياتك بالدولار بدون ما يستشيروك بيحولوا لك يوم لليرة وما عندك اي ضوابط دولار على الليرة وين رايح. بدهم يقرطوا كل قرش باقي وهم اللي عم يشكلوا الحكومات. هالقد خطرة القصة. حكيت كتير انا ما عادش لازم احكي بس عندي تصور يعني هلا انا برايي في 3 احتمالات بصراحه. Là, il y a beaucoup de politiques qui concernent des Libanais et des Arabes. Je vais les dire en arabe. Il y a 3 possibilités. Je ferai un petit résumé à la suite pour les 3 possibilités. أنا برأيي كله مربوط بميزان قوى. شو هو ميزان قوى؟ قد إيه أنت قادر تجبر الشركة السداسية أو السباعية، أنا ما عم بسميها طبقة سياسية. في 7 مالكين البلد، مالكين مجلس النواب 7 6. أنا شرب النحاس قال لي سداسية بدي إيش معهم. في شركة سداسية. الاحتمال الأول أنه تقدر عبر الانتفاضة أو الحراك تفرض ميزان قوى يجعلك قادر يكون لك مكان على الطاولة. مش رح تقضي عليهم للتشكيلات الطائفية بس على الأقل عم تجبرهم يعترفوا فيك أنت طرف مستقل على الطاولة وملفاتك معك وخبرائك معك وعلى كل نقطة تقاتل مع سقف. لازم يفرضوا ممثل التحرك انه انا ما بفوز بالتصفية التاريخية الا اذا في ضمان احداث خرق بالنظام الطائفي اللي طالبوا فيه مئات الوف اللبنانيين بكل المناطق بعد ما تاكدنا هالكوريليشن القوية اللي قائمة بين الفقر والشحار والتغيير والهجرة وبين استخدام الطائفي من قبل الابرشيات كلها لتحقيق مكاسب شخصية. اللبنانيين صاروا واعيين هالقصة اللي حصل بمستوى وعي اللبنانيين بهال3 أشهر قد 100 سنة. وانتبهوا هيدا يمكن مش هلا يبين نتيجته، يمكن بعد 6 أشهر، يمكن بعد سنة، يمكن بعد 2 سنين. هيدا اللي هلا عم يصير بمستوى الوعي نتج عن تراكم 2012 2015. هي التنسيق الشعب يريد اسقاط النظام وجمع النفايات. يعني بدها صبر شوي لانه انا بعرف وعم اسمع ناس كثير وخصوصا برا وكله مفكرها كبسة زيت. لا مش التاريخ مش هيك. وعلى هيك من الحراك العظيم غير المسبوق. قلنا 50 سنة من الناضل ما شفنا هالشيء. قلنا 20 سنة بنتواطئ لننزل 500 واحد على الساحة. هلا يوميا وابس اند داون بس خط صاعد. قد ما القهر والفقر والفساد والفنجرة وصلت الى مستويات فظيعة. هلا ما عاد فيك تتراجع بمطلب بس يحيلك باصلاح او يعدك باصلاح او يكون محصور فقط بشيء تشريعي او اجرائي. بدك مكسب كبير وبدونه ما لازم توقف الانتفاضة. في أحوالي الشخصية قانون اختياري وبس أقول خرق بالنظام الطائفي ما عم أكفر. ولاد الأحبة من 89 أقروا الدستور اللي فيه مادة 22 اللي بتقول قانون انتخابي خارج القيد الطائفي. ويا عين على نوابنا ورؤساء مجالسنا النيابية 30 سنة لهم
30 سنة قلنا بدستورنا متضمنين عاطفتين يسيو لنظهر من المجتمع القبلي sub identities sub national identity. 30 سنة ما انضرب ضربة. إذا بالاحتمال الأول أنا هذا تصور يعني نقول ما لازم تكون في تراجع عن الحراك أو الانتفاضة إذا ما كان في تنازل بهالحجم. ما بقى ما عم نقول هني رح نطيح فيهم. احتمال تاني انه ما حدا من الستيك هولدر اللعيبه اللي على الساحه هلا خصوصا اللي ماسكين اطراف السلطه. انتبهوا بالنسبه للاحتمال الاول عارفين نحن مش سكرانين بزبيبه، عارفين بعد في بوجهنا ناس عندها كتل بشريه وعندها مصالح وعندها دولة عندها راعيها الخارجي. الاحتمال الأول تغيير 60% بميزان الأول عم يفرضنا نكون واحد من القاعدين. وفي أقوى طرفين جيش وحزب الله. يعني عم نقول شايفين وزننا وحجمنا بس عارفين انه كل الأطراف مرعوبة منا. لازم نبيعها غالية. لما نبيعها غالية بدنا نقول لهم بدنا تنازلات كبيرة بهالحجم. بدنا وزارة عندها صلاحيات استثنائية. لا، مجلس النواب هيدا كراكوز not efficient. بكرة بعد شهر رح تجي نوع أنواع من المشاكل تبين ما حدا عارفها بآلية عمل مجلس النواب وبنوعية اللي فيه هلا. حتى لو كان في أفراد منهم ممتازين بس ناخذ العام تاعته بيئته ما بتسمح له موضوعيا يكون على قدر المستوى ليقدر يعالج المشاكل اللي رح تنشأ بعد جمعة وجمعتين وشهر. على قد هيك بقول وهيدا مش مبين بحكومة دياب وهيدا مصدر قلق لأنه مع انه بعدين بقول يحرق دينه اتركوه عطوه شوية مالي شهر شهرين بس ما انا ما مصدق انه رح يطلع شيء. كانت الحكومة لازم تكون بصلاحيات استثنائية يعني تشريعية مثل ما عمل فؤاد شاب. لألكم نوع المشاكل اللي بعد شهر بدها تبين أو شهرين. الدولار طلع 40% على الليرة 35-40. بعد بمؤشر الأسعار نحن مؤسستنا من 77 تنتج مؤشر الأسعار. أنتجناه عندما توقفت الدولة بال 75 لأنه إدارة الأحصاء المركزي كانت على باب مخيم شتيلة على المدينة الرياضية. بطلنا نطلع انديس دي بري لل 99. نحن أشاوس بال 77 فتحنا مكتب تجاري مؤسسة أبحاث. قلنا ما بيصيروا عمال عم يفقروا وغلا وكذا. دولة وقفت تعمل مؤشر بدنا نعمل مؤشر. نسخنا 100% الميثودولوجيا تاعت الدولة من 100 ايتم مع توصيف كل ايتم ووزنه واسم الماركة وكذا. كنت انا بالنهار اشتغل 5 سنين قبل الحرب انا وامين معلوف ووليد جبلاط ذات اوضه 5 سنين. وانا كنت مكلف تابع الاحصاء المركزي عن مؤشر الاسعار وبالتالي الدوكيومون تكنيك صار عندي. روبير كاسباريون اعطاني نسخة بالفرنسي. الدولة ما عاد في دولة وما عاد بدها الدولة تحسب الأسعار لحتى ما يجوا يطلبوها بتصحيحات أجور. عم نحكي بالسبعينات بعد التضخم مقبول 10% 8% انه بعدين صار 200% و150%. عملنا المؤشر لأرجع الدولار طالع 35-40% بس يحرق دينه المؤشر ملبس. بعض الناس ما حست طالع 2-3%. ليه؟ لأنه في 60-70% من بنود المؤشر ادمنستري. يعني بعطي مثل كل شيء تعريفات دولة ما تغيرت. كل شيء محروقات ما تغير لأنه لقوا لهم طريقة عن طريق مصرف لبنان. كل شيء أدوي ما تغير.
كل شيء قمح وخبز، والخبز عنده ويت بونديراسيون كتير كبيرة، ما تغير بينات. يعني هو بس تحسبهم أجرات ما تغير، يعني بهيك جو ما بتطلع الأجرات، بس تحسب كل هالايتمز بيبقى عندك 30 20 30 40% من المؤشر سنسيبل au prix du dollar. بس كمان هون بحسب كل تاجر وكل صنف سلع، في منهم بيعطوا بريفيرونس للليكيداسيون دي ستوك ليخلصوا من ريسك، في منهم كل ما صغروا كل ما حسابهم الاقتصادي ما بيساعدهم يعملوا ريبركسيون دغري بين ارتفاع سعر الدولار واسعار اللي بيبيعوا فيها السلع اللي عندهم. بس انطروا شهرين ثلاثة، هيدي الفجوة بدها تندمل، بصير بشكل شبه اسبوعي طلعت الدولار تنعكس اوتوماتيكيا مرة. ببلد عم يستورد 80% من حاجاته طلعت الدولار الحالي 35 40، حكما لا محال بمارس او ابريل مطج. هيدي مشكلة. مين بده يحلها بمجلس النواب؟ هيدي اذا دولار بقي على 30 35%، اذا ما صار 70% او 100. مشكلة تاني، مين بده يحل علاقة المودع بالمصارف بودائعه بالسقوف؟ تكون سقوف محددة من الدولة أو بتنترك المصارف؟ هل بدها الدولة تراعي وضعية المصارف وتفاوت هالوضعية من مصرف لمصرف ومن عملة لعملة لحتى تترك لهم إلهم يحددوا السقوف، أو الدولة؟ مين بده يحلها هيك؟ في 60 مليار 50 مليار دولار ودائعكم ودائعنا، مصارف عطيتها لأصحاب القروض، شركات وأفراد، شيء مشان السيارات، شيء مشان قروض سكنية. على 50-60 مليار دولار اللي مطروشين على 100,000 بينيفيسيار ما بعرف أو 200,000، ال 200,000 بده يحترق دينهم بالأشهر القادمة، إنه بده يسكروا مؤسساتهم ويصلحوا منهم، أو مداخيلهم بالليرة كأفراد شارين عندهم قسوط سيارات ومدارس وبيوت ومنهم للشفط، ومداخيلهم بالليرة والليرة عم يحترق لينا، والبنك عم يقول لهم تعالوا سددوا وبمهل. عم نفكر شوي شو ممكن يصير بالنون بيرفورمينج لون، الديون المشكوك بتحصيلها اللي عادة تكون 3-4% من قيمة القروض، إذا صارت 30% 40%، مين بده يحلها؟ أبو مصطفى أو السياد أو المطارنة أو أي قوى، أي وجوه، أي بروفيل مجلس النواب اللي كل واحد قاعد عم ينيشن على الثاني لياخذ محله على الكرسي. مشكلة رابعة، عندنا فوق 200,000 مستأجر بلبنان. 200,000 شو؟ مستأجر، يمكن نصهم أو ثلثينهم بالدولار عقودهم، معاشاتهم بالليرة. مين بيحلها؟ هل لازم يطلع قانون انه تحول كل ديون للمصارف الى ديون بالليره بحساب رسمي كمبرر ليقولوا لك كل ودائع بالدولار، مثل ما عملنا بده يضل الواحد على سلاحه على ذاك الانتفاضه، بدها تضلها ستاند باي وعم تتنقل وعم تجدد. وانا برايي سابقين شباب ومستوى وعيهم فظيع. هيدا سوري، هلا كل هيدا انا عم احكي عن الاحتمال الثاني، انه في هالمشاكل وفي ستركتور بوليتيك ما قادرة تحل، او ما رغبانه او عاجزه، وبالتالي رح نروح نحو سيناريو الانهيار، التسارع على الانهيار.
معدلات بطالة قياسية، معدلات هجرة قياسية، معدلات فقر، معدلات جريمة، اللي بدكم اياه، جوع. وعامل الوقت مش مأخوذ بالاعتبار، ما عاد هون. وإذا بهذا الاحتمال الثاني اللي عم بقول، أنا عم بقول اللي مش رح يصير، اللي بتمنى إنه إذا لا سمح الله وصلنا هون تمشي هيك الأمور. إذا استمر بالاحتمال الثاني، يعني احتمال الفوضى وتفاقم الأمور، إذا هيدا تزامن مع تسارع انفكاك الناس عن طوائفها، أنه الزعيم الطائفي ما عاد قادر يطعم ويقيد ويزعبر ويوظف ويساعده كيف بده يقرط الضمان، كيف بده يقرط الضريبة، كيف بده يقرط الأرصفة والساحات العامة والشجر. ما عاد في زعماء عندنا قادرة تقيد. هلا في نوع عم يوزعوا أكل الشغل الحضور يعملوا ذراعا، الله ياخذ بيده. بس عم احكي النظام كنظام، ما عم اقصد حدا بالتحديد. اذا الذهاب الى الجوع تزامن مع تسارع انفكاك الناس عن ملجأ طائفي بالمعنى السلبي للكلمة، ما حدا ضد الدين وضد الطوائف، بس عم نحكي عن توظيف سياسي للطائفية لأغراض خاصة من 100 سنة. إذا هالبروسيسوس دو ديزانجاجمون تسارع مع تفاقم الأزمة، وإذا هول اللي هلأ بالشارع عملوا نوع من لوجيك دو كونفرجنس وكشفوا مين هن وستركتور إطار مرن كتير لقيادة هالحركة الشعبية الاجتماعية، والتقت هالناس اللي عم تتساقط بمشروع بروجي دو كونفرجنس عم يصير. ما بيعود القصة قصة بدنا خرب طائفي بالنظام الطائفي، الأبرد هرب في مشروع لانتقال سلمي للسلطة. بس برجع بقول بكل هالأناليز في قصة ميزان القوى. ميزان القوى الأول اللي بيعزز الفرضية الأولى هو 65% en faveur des gens de الانتفاضة. الثاني لازم يكون 80 يعني في ناس كتير عم تيجي صارت شايفة ما عاد في حل، يا الموت يا بدك تزيحهم. هم ما عاد فيك تتردد وتكون مطالبك أقل مما الناس عم تطالب فيه والواقع عم يفرضه. بتاني احتمال استلام السلطة سلميا، ما عم نحكي سلاح. ثالث احتمال هو الأسوأ وهو المرجح كتير، انه ما يتكون ميزان القوى اللي عم نراهن عليه بالحالة الأولى وبالحالة الثانية. تنجح الشوارع الطائفية بإعادة استنفار. ولا أبو رفيق حكيتني عن انه شو عم يصير ببعض الساحات، انه تنجح الشوارع الطائفية واعتبارات كتير وأجهزة وسفرات بمنع تحول ميزان القوى لصالح الحركة الشعبية، فننتقل بهالحالة مع الجوع والعجز أو عدم الرغبة بإيجاد علاجات فورية لنوع الأزمات اللي ذكرتها. برأيي البلد قد يتجه نحو أشكال أكثر لا مركزية، يعني أكثر فيدرالية، حيث كل أمير طائفة يمارس البطش على الغنم تاعه، الإذلال والبطش وروح الإغلاق. هلا كمان هذا مش حل، هذا مؤذي ومكلف جدا. ليه؟ لأنه هذا الاحتمال الثالث هذا معناته هجرة كل صفوة القوم من لبنان. هذه ثروة لبنان الوحيدة، وعندهم استعدادات تاريخيا. عندنا 100 سنة مع الهجرة نحن. هلا طبعا الكاباسيتي d'absorption des migrants libanais à l'extérieur varie beaucoup selon les pays, selon les communautés concernées. Les communautés dans les pays de destination. في أبرشيات مسيحية من 100 سنة جاهز بأستراليا، بأمريكا، بأوروبا، لحقوهم المسلمين وعم يحاولوا يعملوا، وكانوا اخذين الإسامات معهم. دونك بالاحتمال
الاحتمال الثالث اللي بيخوف ما بيضاين كثير الاحتمال الثالث، بس إذا تزامن هجرة هالكرام الطبقة الوسطى اللي عندها مهن وعندها شهادات وعندها بزنس وعندها أفكار، إذا استسهلت الهجرة هيدي كلفة ما بتلمحها ساعتها بنص قرن وبربع قرن. هيك بده يفكر الواحد. للأسف عم نكون متشائم كتير، بس هذا ما يحصل مع السوريين هلا. أهم العمال المهرة بسوريا عشية الحرب اللي كانوا بيشتغلوا بال200 و300 $400 وراحوا بالهجرات وهلا موجودين هون بغير هون وكذا. هيدا بس يروح على بيئة عارف قيمة قوة العمل تاعته، يشوف حاله فجأة من $300 بالشام أو بحلب أو بالحسكي، سواء بالزراعة أو بالأعمال اليدوية أو بالبناء أو بالصناعة، خصوصا الصناعة. هيدا بس يشوف حاله صار $1000-2000 مع ضمانات اجتماعية مع هدوء. هذا ربك ما بيرجع سوريا. بتكون سوريا خسرت أهم ما تملكه، ولبنان معرض يخسر أهم ما يملكه. هذه هي البانوراما. ما بدي أكون متشائم، أنا أصلي على طريقتي الاحتمال الأول والثاني، إنه إما نخرق بأنه يصير في طاولة كرسي إلنا على الطاولة وصوت عالي وضفير ومهددين على طول بالربع اللي بالشوارع، ونفتح هالملفات ونبدي بصور هيركب وقطع لك ايدك اذا بدك دق بالزرار، اجور وعم يحتقدينك بالتضخم، بدي افرض عليك تصحيح اوتوماتيكي للاجور كل ما تجاوز مؤشر الاسعار 10%. عم اعطي امثله كيف بدك تفاوض، وهكذا على كل قصه بيكون ام الصبي موجوده، بس وهن موجودين بس اضعف. هذا الاحتمال الاول. الثاني انه يتيسوا يضلوا عم يبرموا بدوائر المغلقه، والزمن والازمه عم تفعل فعلا، بدك تقلعهم سلميا. دكتور، في حال قلعكم واجت والحكومه والمساله 100% انا خلصت على كده، انا خلصت 100% من الثوره، هل في امكانيه للظهور بالبلد الحقوق فيه؟ لا في امكانيه ما يعني انا شخصيا ما بيأس. طبعا وضعنا كثير صعب طالما انا الموارد البشريه والمعطيات الجيو اقتصاديه اللي عندنا، الموقع والانتشار الكبير والمستوى التعليم والشباب والإرادة اللي عم تعبر عنها الشباب، واللي عندهم موارد وعندهم قدرات وعندهم أحلام. وبلد صغير نحن، يعني 50-60 مليار دولار GDP فيه، لأنه أكيد في 5 سنين بدنا نعيش العذاب فيها. 5 سنين يعني إذا مش 10. يمكن يجي وقت يقولوا لك ودائعك بالسوسيتي جنرال او بالعودة او كذا صارت اسهم، بس ما راح تلحس اصبعك فيها، صرت تساهم ومالك مقابل مصرياتك اللي مش راح تقبضها هلا، لتقبضها بدك تنطر 5 سنين او 10 سنين. رغم كل شيء انا مش يأسان على لبنان بمعنى بالمطلق، بس في فترة صعبة. اهم شيء كيف بدك توزع الخسائر. في خسائر 20-40-50 مليار ما بعرف كيف بدك توزعها. البلد هالقد في اوجه هضم عديدة. في طريقة مثل الغنى وبرورات الطال الكل وبالتالي تعزز انهيار البلد. في طريقة ثانية انه لا، الصبي تكون موجودة على الطاولة وتفاوض على هالقصص كلها لتخفف كلفة التصحيح او عبء المعالجة على الصغار اللي تحت. إذا هوليك لا ناس مستمرين بدك البروفا بيساعد طيب لو سمحت، عملنا ملخص الإخوة اللي هم مفرنسين فلوس غير قبل الأسئلة. قبل الأسئلة Je ne sais pas si vous avez pour les trois
les trois possibilités dont j'ai évoquées longtemps. Alors, la première, c'est il y a les trois alternatives ou possibilités descendent du rapport de force. Politico, sécurité, tout, social, politique et social. Dans une première possibilité, c'est qu'on puisse imposer la présence du ou des représentants de l'intifada sur la table de négociation officielle pour débattre tous les dossiers épineux. Mais comme quoi, avec une condition nécessaire qui doit être respectée, et d'imposer aux autres assis autour de la table, d'imposer, selon le rapport de force impliqué par ces centaines de milliers, imposer une percée démocratique dans le système politique communautaire. Comme quoi, surtout, la mise en application de la Constitution, qui a prévu en 89 une loi électorale outside, en dehors du déchiffrage communautaire, et qui a même prévu tentativement l'idée d'un code civil, ahwal shakhsiya, code civil non confessionnel. Le fait que les gens ne soient pas toujours soumis à leur clergé musulman et chrétien. Ce sont les deux, pas que la Révolution française, il y a 200-300 ans, a commencé avec ces gens, et elle a pris beaucoup de temps pour les réaliser, effectivement. Donc c'est au moins ces deux revendications, qu'elles soient mises en cours, dans un rapport de force qui permet et tolère cette... c'est la première. La deuxième possibilité, c'est au cas où le gouvernement désigné ou la classe politique continue à user d'une manière maladroite le concept de temps et donc prouve qu'elle n'est pas ni capable ou qu'elle ne veut pas faire des réformes et de laisser traîner les répercussions d'une crise sans précédent économique, bancaire, monétaire, etc., avec toutes les répercussions sur les gens. Et là, je pense, et tout dépend de l'évolution des rapports de force, dans ce cas-ci, certainement on va déboucher sur la famine, sur la fermeture des dizaines et de milliers d'entreprises, sur un taux de chômage de presque 4-5 fois plus supérieur à maintenant, sur des vagues migratoires énormes. Avec tout ça, et avec notre prévision que le processus de désengagement entre la foule, les foules confessionnalisées et leurs chefs va s'affaiblir. Et donc il y a une chute de ces tranches sociales qui bénéficiaient du rapport vertical entre le chef religieux et sa base communautaire. Moi, je prévois un désengagement, un affaiblissement de ce rapport de soumission verticale. Et c'est donc qu'il y aura des dizaines de milliers de gens de toutes les communautés qui sont affamés, qu'il n'y a pas de service public, qui veulent se poser des questions, que faire. Et si notre Intifada est toujours là, elle a un
capacité d'absorption, de pouvoir faire évoluer le rapport de force de manière à ne plus se soucier de 2 ou 3 grandes revendications comme dans la première possibilité, mais de demander un transfert pacifique du pouvoir. Dans ce cas-ci, il n'y aura pas les gens les formations confessionnelles à la table et 2 ou 3 représentants de la mouvement de l'intifada. Ceux-là, on les jette par terre et on s'assoit autour de la table des gens qui représentent la révolution. C'est une révolution dans ce cas-ci. On passe de l'intifada d'un soulèvement à une révolution. Tout en prenant comme hypothèse que l'évolution des rapports de force avec les effets du inhiar, de la chute économique et monétaire, qui doit permettre ça. La troisième possibilité, c'est là où les rapports de force ne vont pas dans ce sens, mais vont en sens inverse. Lorsque les rues confessionnelles des 5-6 formations confessionnelles qui font cet équilibre précaire entre communautés, lorsque les rues des forces confessionnelles interceptent le mouvement populaire, avec certainement un certain appui extérieur, quel qu'il soit, de la Russie, des Américains, de l'Iran, je ne sais pas, et qu'elles puissent confirmer un rapport de force en sa faveur, en leur faveur, ces formations confessionnelles. Et donc là, moi je prévois que le pays va s'orienter vers des formes de décentralisation brutale, je dirais fédérative, où chaque leader confessionnel exercera la violence à outrance envers sa foule, jusqu'à que 1 an, 2 ans, 3 ans, je ne sais pas à quel moment, que les gens se soulèvent, chacun dans sa... J'ai dit que dans la troisième possibilité, le grand danger, c'est de voir la migration de la force potentielle la plus importante, historiquement, du Liban, la middle class, la classe moyenne, les cadres, les ressources humaines, les gens professionnels, qui n'acceptent pas de rester au Liban, et où je pense qu'il y a toujours des opportunités pour un petit pays comme le Liban, où le nombre de résidents est de 3, 4, 5 millions et où les tendances antérieures, historiques, de migration sont bien forgées pour les Libanais depuis 1900, 1800 et quelques. Voilà la conclusion. شكرا. شكرا لضيفنا العزيز، والآن سنعطي الكلمة للقاعة. فهناك مجموعة من الأسماء اللي سجلت نفسها فيها إخوان آخرين. يحب يسأل عنده أسئلة. Les amis qui veulent poser des questions sont les bienvenus. مين بعد في عندي مجموعة من الأسماء، في حدا بعد بحب يسأل شيء؟ طيب السيد ريمون يمكن تفضل. Bonsoir, je voulais poser la question en français. D'abord, merci pour les explications que vous avez données. Mais vous avez parlé des impérialistes, c'est-à-dire les Américains et les Européens. Je pense que vous avez divisé un peu en deux. Vous avez parlé des Syriens, des Iraniens et l'autre partie. D'après vous, qui empêche le mouvement révolutionnaire au Liban? Qui empêche? Qui appuie? au Liban. Oui. أنا بفضل الأخير تجاوب على كل شيء. مشاري أو لا؟ أحسن. أو تعيد السؤال شوي. أنا بس بدي أعيد آخر سؤال بالنسبة لاستخراج البترول، هل هو كافي حتى يعمل إكليبر للعجز المالي؟ دكتور سيمون. Merci.
J'aimerais remercier les organisateurs, c'est vraiment une action exceptionnelle. Vous remercier de cette analyse objective et juste, vraiment juste. Vous n'avez pas abordé un point qui m'intéresse vraiment beaucoup, comment récupérer, comment bloquer l'argent volé qui se trouve en Europe, quelle est la procédure, Comment sorry? Bloquer geler les avoirs. les avoirs en Europe. Ouais. Des corrompus. Donc, comment geler les avoirs des corrompus, des politiciens corrompus qui se trouvent en Europe, puisqu'on est en Europe. 2. Comment juger la classe politique corrompue depuis 30 ans. Et comment récupérer l'argent volé, parce que pour moi, la seule solution aujourd'hui, en partie, il y a un déficit de 90 milliards. Et rien qu'en Suisse, il y a plus que 90 milliards qui sont présents des avoirs des politiciens libanais. Donc c'est un point qui m'intéresse très fort. Et surtout, j'aimerais connaître la procédure. À votre avis, est-ce qu'il y a une loi libanaise qui peut nous permettre d'arriver à la... C'est un rêve, on n'arrivera jamais. Mais si on n'essaye pas, on n'aura rien. Donc, parce que comme il y a la révolution au Liban, nous, présents en Europe, on peut influencer également les partis politiques parce que, en fait, l'argent qui a été envoyé au Liban, c'est le contribuable français, belge, etc. Donc, c'est un point important à développer. Très bien. Merci. السيد عبد الله عبد الله عبد الله تحية للجميع. المهم شكرا على العرض القيم الذي قدمتموه ومن خلالكم شخصيا استطعت أن تتضح لي الصورة شيئا ما على الوضع الاقتصادي والسياسي في لبنان. سؤالي هو كالتالي: ما هي الآليات التي يمكنكم كمجتمع مدني كمفكرين كسياسيين كاقتصاديين للحفاظ على الحراك واستمراريته إلى في أفق تحقيق ما هو خرج من أجله إلى الشارع؟ هذا سؤالي الأول. سؤالي الثاني: ما هو ردكم بعد هذا العرض القيم على من يعتبرون على أن الحراك في لبنان هي مؤامرة خارجية؟ وشكرا. حل المسؤول. بعد آخر سؤال في شباب خليهم بعدين تاني ما جولة. ما في شيء. عمولوا شنو نقولوا قطعنا. خليه يجاوب في ناس الأسئلة كلها أنا مبسوط لأنه بالفعل هلا اللي عم يعمل مداخلة بيروح أوقات بيكون في أنت الموضوع هون بيروح. أنا يعني بهال10 أيام صرت عامل 7 لقاءات، 2 ببرلين و2 بباريس، طلعت على فرونتات وعلى منطقة ومع حلقات أضيق للبنانيين غير الندوات العامة، وهلا السابع أو الثامن، وبكل مرة تكون حاطط نوت مرة احترمها الشياطين بتفلت. هلا أكيد شي 100 موضوع. هلا السؤال الأول حلفين. الحلفان من منهما يعرقل اللبنانية؟ سؤال مهم بعتقد. ومنشان ما مشان ضلني قادر اني ابين مثل ما تفضلت اني موضوعي ما عندي موقف. هي معقد الجواب على هالسؤال. حكما الامريكان يتحملوا مسؤولية ما في دهورة الوضع الاقتصادي. حكما ما راح اقول انه وما راح اعطي الوزن تاع التقدير، بس انه بعرف انا اولا العقوبات على سوريا مذهلة أضرت بالاقتصاد اللبناني. العقوبات على لبنانيين وشركات لبنانية أضرت والعقوبات والجو النفسي اللي انخلق لمغتربين يعيشون في أفريقيا ببعض المناطق في أفريقيا ودول الخليج إنه يحولوا على لبنان.
والمساءلة الأسئلة اللي بيسألوهم إياها بالمصارف والأوراق اللي عم نمضيها كلها هيدي على عندما نفتح حسابات. ومبين بحركة التحويلات إلى لبنان قبل ما تبدي أزمة العملة. دونك في الأمريكان ساهموا في زيادة حدة الأزمة، والأمريكان مش بعاد عن محاولة إنه يعملوا ريكوبيراسيون ببعض قوى العراق. أنا ما بدي فوت كتير بالسياسي، بس بعرف في جمعيات ممولة أمريكية، في اجتماعات أنا بحضرها بحس إنه فيها إيحاء بس أنا ضد نظرية المؤامرة إنه كلها حراك أمريكي، مثل ما الحلف الآخر ممانع ارتبك كتير الأمين العام لحزب الله بثلاث أربع خطابات وناقض حاله وبين أنه فائد الوصلة على غير عادي. بفترة اتهم ثم تراجع انه في مناضلين وفي وطنيين وفي كذا. اخي في جوع ناس اللي عم تتظاهر بهالاعداد مش بس لمعاناتها الحالية والسابقة بفرص العمل وبالضمانات وبالاستشفاء وبالتعليم بس أكثر شيء اللي عم يكون محرك للناس تقدروا يخوفوا من المستقبل اللي بعد ما مبين من كلفته إلا هالقد. وبالتالي ما عادت لا نظرية مؤامرة، وأنا بتقديري الحلفين لهم مصلحة يضبطوا. الحراك لازم يضل منطلق لا يعبر عن مصالح، بس هو ليضل منطلق. هو معلش ممكن تفوت على سؤال تاني إنه الآليات والحفاظ على الحراك واستمراريته أو هل قصة المؤامرة الخارجية. صار هذا السؤال مربوط بالأول. ما في موضوع بهالثلاث أشهر تناقش بين صفوة القوم والمتنوعين والمختلفين كباك جراوند ثقافي وفكري وطبقي، بس كلهم بالحراك عم يلتقوا بالساحات. كانوا ما في موضوع أخذ نقاش قد ما موضوع أي قيادي، كيف بدك تبني قيادي لحراك. وصلنا نفوت نعرف تجارب دول تانية، السودان، تونس، أمريكا اللاتينية، واكتشفنا إنه كثير من المثقفين والأدبيات بما فيها مثقفي يسار CIA نطور نظريات حول الليدرشيب ليس يعني اللا قيادة. هو بفترة أنت مع هذا التنوع بمجتمع بالأساس شوي فسيفسائي ومع تنوع رهيب، مش مئات الجمعيات وسفرات وأجهزة شوارع طائفية والله واستغفر الله والنبي والمطاري في تنوع في تدخلات. بدأ تتبلور حاجي والخميس الماضي قطع خطوة مهمة رح تبين بعد 5 أيام حسب معلوماتي. في مجموعة أحزاب وجمعيات أهلية طراز أول ونقابات واقتصاديين وعلماء اجتماع وحركة جديدة نشأت بالحراك اسمها مهنيون ومهنيات مثل التجربة السودانية. هو التقوا مرة واثنين وثلاثة في أسماء جورج أنا ممكن شاب النحاس إلى آخره. وفي أحزاب يعني منهم تنظيم الشعب المصري أسامة سعد، حزب الشيوعي اللبناني، ما تبقى من البعث العراقي، مواطنون ومواطنات احتمال كبير في هالبروفيل من الأحزاب.
مع بروفيل من الجمعيات اللي أثبتت كفاءة استثنائية بالهلال، منهم بيروت مدينة وغير ذلك. هول واصلين إلى نوع من بلاتفورم، برنامج ومعنية كمان للتميز شوي إذا برزت النتوءات الناتجة عن تدخلات أطراف لها علاقة بمشروع مؤامرة أو بمشروع أنتي مؤامرة، يعني سواء من أطراف حلف الممانعين أو من الأمريكان. فهذا موقفي، يمكن ننجح يمكن ما ننجح، يمكن تكون تسقط الأمور بأيدينا ونرتد بس كنوايا فيه. وانتبهوا لحتى تجمع 150 شخص قبل بشهرين بفندق الكومودور ببل حمراء، وتبعت لهم 6 صفحات و40 واحد، ونحن بلبنان نعمل كل واحد هو مشروع الله. تبعت لك 6 صفحات ليعلقوا عليها، ويجي 150 على الاجتماع، فيهم أحزاب، فيهم شي 20 جمعية، وفيهم 40 واحد من لجان الساحات، وفيهم نقابين، فيهم أساتذة، فيهم دكاترة، يقعدوا نهار ويطلعوا لك ب40 مداخلة 10 صفحات كومنت، وينبثق بعدين على الاجتماع اللي صار من شهرين مجموعة من 30 تقرأ التصحيحات اللي أدخلت على النص الأول بضوء ال40 كومنت، 40 مداخلة يعني شي 300 كومنت، وعودوا هول 30 يلاقوا إنه بعدها مش ظابطة، بدورة نقاش يطلع في شي 70 كومنت، يمرق جمعتين ويكون في عالتالي عم تفوت الكومنت بالصيغة الثالثة. هلا صرنا بالثالثة اللي وافقوا على 30، بس عم أعطي هالكلام لأقول الحركات الشعبية اللي بدها تشتغل شورى وما يكون في أنا أو لا أحد، أنا ربكم ربعنا، ضلينا شهرين 3 نتواطأ لنلاقي الكلمة بدل ندعو إلى اجتماع. اخترعنا كلمة لنتداعى لحتى ما نصير أي حساسية بالإيجويات المتبادلة ونضل إلنا نقزتنا على قلبنا فيها. فهلا هاد 30 على الفيرسيون اللي اتفقوا عليها بالذكرى يوم 100 ما بدهم يعملوا شيء. يعني هذه أول منصة، لا تدعي إنه هي قيادة، لا تلهو، هذه منصة تشاورية مواكبة للحراك، مفتوحة باستمرار، يفوت ناس تانيين عليها، وتتمنى أن تنشأ منصات موازية ويكون في كونفرجنس بين كل هالمنصات لنصير قادرين نقول هذه هي قيادة الحراك، ما في تطفل من طرف يفرض نفسه على الحراك. استخراج البترول أكيد ورقة نظريا قوية، بس وهلأ بدأ الحفر، وبرأيي إنه بده ينطر الواحد ليشوف الكونتيتي كوميرسياليزابل تكنيكمون، يعني au niveau des prix actuels قديش ممكن تفرق من السامبل أو تريبل. وبضوء ذلك أنا برجح إنه بالنسبة للمجتمع رجال الأعمال وخصوصا المستثمرين العالميين والبنوك ومؤسسات تصنيف المخاطر يكون لها وقع بليتو مع حذر يعني إيجابي. بس إذا ما انعمل شيء سباق لبدء استثمار النفط بالحوكمة الجوفرنانس الإصلاحات، لا راح تكون الأمان ما مكدرة كثير، لا سيما إنه اللي عم نسمعه بيخوف. كمان ريزرفوار هلا لأقول لك أصعب موضوع الأموال المنهوبة. في أموال ظهرت وفقا لقانون النقد والتسليف والحرية التحويل لحد 19 أكتوبر. يعني معطيك مثل، هل بنك عودي أو بنك الأزهري أو بنك فريد الفيل، إذا ما مقصودهم عم أعطي أمثلة هيك، إذا هو قرروا
هن شايفين البنوك عموما هن شايفين المخاطر. الزواج الكاثوليكي بينه وبين دولة فاشلة وقائمة على الفساد نهب المال العام وعلى العجز فوائد عالية، أكيد النيرين من المصاري عرفوا إنه هالزواج إنه قاعدين معهم متخذ ذاته بدها تنعكس عليهم أزمة الشريك المتنورين والكبار من زمان. they went public. يعني أنا عندي 70% من هذا البنك، ليه بدي بقي 70؟ خليهم 30% بيع 40 ومش بأي أسعار، أرباحي بالمليارات، لأنه الفوائد عالية. دولة لتاخذ منهم مصرياتنا عم تشتريهم بفوائد عالية. ما هم اللي بمجلس النواب ومجلس الوزراء والرؤساء الوزراء هم عم يبيعوا ويشتروا مع حالهم. يعني بس يكون مئات اللي هو مساهم كبير بأحد البنوك، هو رئيس مجلس الوزراء، هو عم يساهم بتحديد معدل الفائدة على اكتتاب بسندات خزينة ب4-5 مليارات دولار عبر المصاري، عم يعطي هو الأمر، وهو كونه شريك أساسي ببنكين 3 مستفيد. أو سعد الحريري هي ذاتها هو موقع قرار بقرر مستوى فادي، وبنك المتوسط و3-4 بنوك شقيقة عم تستفيد، وعون عبر جماعة عون عبر سيدروس بانكو. يعني في درست بالAUB دراسة مورفولوجية عن تشابك بين السلطة النيابية النواب الوزراء وبين ملكية أو احتلال موقع بمجالس إدارة البنوك. طلعت نتائج فظيعة. أكثر من 50% من مقررين والمالكين بالمصارف لهم أصول سابقة أو حالية بالسلطة بالمجلس النواب، يعني أدوات السلطة مجلس النواب مجلس الوزراء. لنقول قد إيه معقد. هلا عم أقول هلا إذا هول البنوك اللي they went public يعني راحوا باعوا أسهم بيملكوها بأعلى الأسعار لأنه أرباح عالية، لأنه مدركين إنه هذا اللوط ما بيستمر اللوطو، يوما ما بدهم تهتز الأمور. بس باعوا حكما مصريات اللي قبضوها ما حطوها ببنوكتهم ولا بلبنان، نوعوا. هلا إذا بتعمل إن شاء الله حدا من طلاب الجامعة يعمل ريشيرش على الإنترنت على توظيفات أو يروح على البنوك يعمل انفستيجاسيون، في 6-7 بنوك كبار أصحابها باعت أسهم وطورت بزنس خارج القطاع المصرفي بالخارج. ومع هلا في ناس أقوى مني بيعرف بيقول لك هيدا هيك بهالبلد وهيدا هيك وهيدا هيك. هيدي وحدة. اثنين، أنا مساهم أنا مودع كبير بالبنك قبل أكتوبر حاططهم بالليرة 15%، اشتريت حولتهم لدولار على 1515، أعطيت أمر حولوا اليوم على حساب بالسويسرا أو باريس. إذا طبعا هلا من جانب السويسري أو الفرنسي أو البلجيكي صار في شروط بدهم يعملوا جستيفيكاتيف دولاريجين في إلى أصولها مش صعبة كتير بس مش كتير سهلة. إذا كل هالناس اللي حولت بدون قوانين سائدة هل نعبر مال منهم؟ ما إذا النظام سمح له، نظام ليبرالي وحرية التحويل. إذا لرد على هذا السؤال وعلى أسئلة بين بعض نحن بيروت بالحياة، لأنه خفنا بفترة إنه نكون عم نعطي إيميل كتير للناس حول الأموال المنهوبة واستردادها وتطلع القصة طبخ البحر. لأنه في دول سبقتنا، في الأرجنتين، في
في تشيلي في كذا. هلا بالقصص الإجرائية عم تقول كيف بروسيدور، أنا بقول لك أولا بدها تكون سلطة سياسية مقررة تفتح الملف بلبنان، يعني حكومة مع قضاء مستقل مع ربما توقيع إضافية كونه ملف بده لأنه مصرف لبنان بده يكون بدها ترفع السرية المصرفية عن الحسابات المشكوك فيها، بدها ترفع الحصانة عنهم إذا كانوا موظفي دولي، وبالتالي بتفوت ببروسيدور مغطاية بشكل قانوني وبتعمل ملف حول هالقضايا. وهالملف القانوني المكتمل الشروط والإجراءات بتروح مع وزارة الخارجية تاعتك لتعمل له ليجاليزاسيون بالدولة الديستيناسيون. جاي تحقق بسويسرا، بتكون جاي من مصرف من مصرف لبنان، بتكون رافع السرية المصرفية عند الحسابات وجايب شو المعلومات اللي عندك، حركة هالمصاري بدهرت وأيمتى اندهرت، هل دهرت بفترة أزمة أثناء مسكرة البنوك أو لا. هون بتلقط هون هالمليارين 3 6 8 حكى بمبالغ كتير متفاوتة ظهرت بين 13 و 25 تقريبا. ظهرت في شيء تاني فيك تحقق فيه، في هالأموال اللي البنوك تاعتنا بتحطهم عند الأموال عند بنوك الكوريسبوندون برا. أنا مثلا لبنان بيتعاطى مع استيراد وتصدير مع أوروبا مع بلجيكا مع فرنسا، البنوك اللي بيتعامل كل بنك عنده مراسلين في فوند دو كابيتال فوند دو رولمون. هو بالغ أنا البنك اللبناني بحطها بالبنك البلجيكي أو الفرنسي لحتى التجارة اللي عم تصير بين اللبنانيين والفرنسيين تتمول بذاتها وبتترصد تباعا وبتتغذى. كان في حديث ما في بعض معلومات قديش مبالغ la valeur consolidée des fonds de roulement positifs ou négatifs, ما بعرف, que les banques libanaises détiennent auprès des correspondants. بعد ما عندنا هلا مصرف لبنان طلب بتعميم للبنوك يفيدوه ب 31/12 شو وضعيتهم. بس أنا بالفترة اللي كنا ببيروت عم نبحث بهالقصة سمعت أرقام من ناس كثير عاليين، موقعهم رئيس الأوساط رئيس مجلس النواب كانت تقول في 11 مليون أو 13 لدى المراسي مليون أو مليار سوري كانت تقول في 11 أو 13 ظهروا خلال الفترة هذه. في بعض الحريري مرة استخدم أو الحاكم استخدم لمح لمليارين أو مصرف لبنان من 100 مليون بالأول ثم قالوا مليارين، وفي ناس بتقول 65 مليار. هيدي ترسابيلتي فيها إذا فيها نحن لا سيما الدول اللي قد تكون راحت إلى الودائع وبتتفاوت. هلا سويسرا أعلنت استعدادها، بدنا نضرب الحياة، بدنا نطلب أم الصبي بدها تطلب، وهيدي الحكومة لازم يكون عندها. هلا الآليات للحفاظ على الأستاذ عبد الله بعد حاولت جاوب لأقول إنه في كونفيرجنس بحذر كتير، لأنه حركة غير مسبوقة بلبنان وبهذا الحجم من التنوع في خوف كتير. ونحن حتى بنقاشاتنا الداخلية إنه بس تعلن عن قيادي أو قيادي مجتزأة يعني بفريق، بالحالتين أنت عم تعرض حالك لتوجيه الضربات إلك، إنه عارفوا مين صاروا بيقدروا يطالوك بقصصك الشخصية، بمحاولة شرائك، بمحاولة اغتيالك، إذا تفاقمت الأمور. أنا برأيي مش كتير مهم إذا الأمريكان كتير بيركزوا بالليدرشيب على قصة حماية بدهم يخلوها للحراك عموما بالتجارب اللي درسوها مخصية من دون قيادة بحجج بيخترعوا لنا إياها ويعملوا نماذج رياضية للمخاطر. أنا بقول
اللي أخر وبعد ما تأخرنا بس ندرس تجارب دول تاني صار حركات فيها بالمنطقة، ما تأخرنا بشكل مطلق يعني أبسوليوت. قول إنه هلا عم تبدي تنطرح بشكل جدي قصة إيجاد نوع من إطار مع 6-7 مطالب أساسية يلمها الناس أو 70% منهم، لأنه حكما في 20-30% هن انفستسمون بمشاريع إما هون أو من هون أو أجهزة أو طوائف أو يعني ما بيكفيكم إنه لأنه بأعطيكم مثل قديش هالبلد ظريف. وقت ما منعوا المتظاهرين النواب يجوا على مجلس النواب مشان جلسة القانون العفو مرة واثنين، باللسان اللي بيروح من تمثال من انت لازم يعني هذا اللسان اللي بياخدك على على رياض الصبح طوله 200 متر 200 متر. الجزء الأخير فيه في مجموعة قوى يسارية على رأسها في شيء 7-8 خيام الحزب الشيوعي، في نجاح وكيل، في قبلهم بشوي بيروت مدينة شرق النحات كمخيم، في النجدة الشعبية تنظيمات نقبية. فجأة بس انطرح قصة العفو صار بين خيمة وخيمة للحزب الشيوعي تنظر عشيرة آل المقداد، عشيرة آل طلع خيام لعشاير وبتجتمع هالشباب وهدول شي مرعوب شي خوفان شي انه لازم نحضر حالنا لشروفة حديد اذا هجموا بالارض. يعني صارت تروح الافكار او التقى حل اسهل بكثير. الشيوعيين عندهم احتياط قديم بالعيال العشائر، جابوا شباب بيت المقداد الشابسين فيهم وعملوا لهم خيمة بيت المقداد الحليفي لا يحيدوا قال هلا كلهم صاروا صحبي ومتخاويين وقبلانين بعض وهن نزل عددهم كانوا 5-6 خيام بيت وحدة لشمسطار وحدة لكذا كله عم يراهن على بدك تداري على الأرض هالقصص وبدك تراعي الأمزجة والخواطر وبدك تستخدم أوقات السلاح ذاته لتفتت جهودهم وتضعفهم وهذا صار. بس إنه حكما أنا شاعر إنه في آلية كونفرجنس لازم تنمى بسرعة أكثر، وفي فرز ربما لازم يصير. هون دور النخب عندما تضع اليد على مخاطر عم تهدد حراك شعبي سواء اجت من اكس او من ايجري الامريكان وغيرهم او من اجهزه، لازم تبدي تتميز هي وتفضح تقول هيك وهيك وهيك لانه رايحين الى وضع اعقد للمستقبل. انا فزت. Oui, j'ai une question. Comment est-ce que la révolte populaire, l'intifada qu'on a vue, qu'on voit, comment est-ce qu'elle va changer en caractère et devenir une révolution populaire? Qui va diriger ça? Comment est-ce qu'on va faire? Parce que j'avais dit en arabe, j'ai répondu à la question, mais en 2 mots, je dirais un mot. Il y a déjà des projets de création de layers en anglais, entre des groupes qui ont une certaine synergie entre elles, des groupes politiques, ONG, syndicats, intellectuels, économistes, juristes. Déjà, il y a un chantier qui depuis 3 mois on travaille en dessous de la table jusqu'à maintenant. J'espère. Ils ont commencé par 150 personnes, puis une trentaine qui ont rédigé, refusé le texte de la première conférence de 150 personnes représentantes, d'où venaient de 25 villes et régions des représentants du mouvement, du soulèvement populaire, en plus de 4-5 partis politiques de gauche, des syndicats, des économistes, des juristes, etc. Et des ONG certainement
surtout celles qui ont pris le plus le plus de poids durant les quelques dernières années, entre autres Beyrouth Madina, par exemple, Beyrouth ma ville. C'est une des plus grandes ONG qui a récolté 40% des voix dans les élections municipales de 2016, contre toute la coalition de toutes les forces confessionnelles accueillies dans Beyrouth. Donc, là, je pense que dans une semaine, il y aura un appel de la part de ces dizaines d'organisations, de partis politiques et de personnalités très bien connues. Georges Hollande, par exemple, ex-ministre des Finances, etc., etc. Il y aura un appel et peut-être on va s'orienter vers un congrès populaire de plusieurs centaines de personnes. Alors, d'un côté, on a besoin puisqu'on a démarré avec 150 personnes, il faut revenir aux 150. Mais l'idée est de ne pas se cantonner aux 150, mais à plusieurs centaines. Alors, certainement, on aurait dû, là, c'est un chantier, c'est un layer. Il n'y a pas de prétention que nous sommes les représentants ou les dirigeants du soulèvement. Nous sommes un layer qui organise à travers des synergies un groupe qui va co-vivre avec le développement de l'intifada en s'attendant à ce qu'il y aurait d'autres layers et que ces layers, une fois créés, aillent ensemble vers certaines formes de convergence, comme quoi l'accord sur une dizaine de points, une demi-douzaine de points ou d'un projet. Et déjà, il y a des projets. Charles Nahas a publié un projet. Avant de venir à Berlin, ici, le Parti communiste libanais a fait un projet. Là, la synergie des 30 personnalités du parti politique va publier son projet. Il faut voir, et il y a beaucoup de choses communes dans tout ça. Peut-être j'aurais aimé, je ne sais pas si en français tout le monde me comprend. J'ai une réflexion personnelle, moi, que j'ai développée à plusieurs reprises, y compris 2 fois avec des représentants de Hezbollah et dans leur fief, où j'ai été avec un membre du bureau politique qui est, le nom est très connu, il va devenir ministre maintenant, c'est un ami, je le connais, Abdelhalim Fadlallah, ministre de l'Industrie. Et en plein, leur cadre était là, des femmes, des professeurs d'université, des ex-militaires, et ils filmaient tout ça pour 3 heures, parce que leurs cadres ont besoin de voir comment les personnes de gauche réfléchissent. Et j'ai connu le lendemain que le numéro 1 a insisté à voir. J'avais dit, ce que je vais dire n'implique pas des pratiques politiques, mais c'est une réflexion personnelle. Personnellement, moi je le voyais parce qu'on n'est pas nous, les intifadas, les soulèvements, on n'est pas tout le Liban. Il y a d'autres joueurs, d'autres acteurs. Il y a des formations confessionnelles qui dominent leur foule d'une manière très profonde, par différents moyens. Il y a de grandes forces, acteurs déterminants, l'armée, Hezbollah. Donc, tu vis dans un environnement où tu as des formations confessionnelles
et deux grandes puissances, Hezbollah de facto et l'armée officiellement. Donc si toi, au nom de l'Intifada, tu penses faire des changements de qualité, tu ne peux pas œuvrer à l'extérieur de cette donnée. Donc moi, je rêvais à ce qu'il y ait un équilibre entre trois assises. Il y a une table avec trois pieds, pour ne pas utiliser les pieds parce qu'on risque d'être assassiné. Le premier pied, à commencer par nous-mêmes, c'est la composante non confessionnelle dans l'intifada. Et je pense qu'elle devrait être majoritaire. Et qui est composite, qui a beaucoup de gens dans ce secteur. C'est le premier pied. Le deuxième pied, c'est la composante réformiste dans le phénomène aouniste. Et je m'explique. Le phénomène de Du président. Ce phénomène, je ne parle pas de personnes spécifiques dans le courant aouniste, mais ce phénomène aouniste a permis de délocaliser une communauté presque tout entière d'une place à une autre sur des thèmes controversés depuis 150 ans. Le phénomène aouniste a réussi à délocaliser une grande partie des maronites et des chrétiens vis-à-vis des questions d'identité et sous-identité, intégration au monde arabe, reconnaissance d'un ennemi, Israël. C'est pas peur pour nous qui avons connu des guerres civiles depuis 1938 qu'il y ait un phénomène qui puisse virer presque une communauté entière et pas une communauté quiconque. Les Maronites